हाफिज नंबर 30, हाफिज नंबर 30, 30, हाफिज नंबर 30। संभाल के लाओ बेटा। बचा के लाओ, बचा के लाओ। हाँ माशा। तमाम मुसाहिमीन तशरीफ़ रखें। 1000 तो सबको मिलना ही मिलना है। कारी मोहम्मद शाइक साहब बार बार तवज्जो दिला रहे हैं, कोई जाएगा नहीं। हाफिज नंबर 30 नोट फरमा लें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكم أهلكنا وكم من قرية أهلكناها وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. بس كده. وإن فاتكم شيء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات
والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا وأعد لهم عذابا عظيما. والذاكرين الله كثيرا وأعد لهم أجرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد لهم عذابا عظيما. والذاكرات أعد الله لهم والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم عذابا عظيما. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. بس ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. بسم الله الرحمن الرحيم. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم آمنوا اسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا اسجدوا واعبدوا ربكم آمنوا اركعوا. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. بس يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم कहाँ है? हजरत कारी साहब ये आयत 4 जगह, एक आयत अल कुर्सी और दो 17वां पारा, एक 16वां पारा। मा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्री, मिलती जुलती आयत करीमा। इसके अलावा 2 है, एक 7 का 18वां सफ़ा, 24 का 4था सफ़ा। तशरीफ़ लाइए।